شيخ يا حبيبي ايه؟ الكنيس ارخص من اللي عندك. ايه؟ وريني كده اهو. ده عبده؟ ايوه يا شيخ، الكنيس ده عبده؟ ارخص من اللي عندك كمان. ياما اه واكبر؟ واكبر. طيب بص بقى يا عبده، انا بقى خد بالك هفهمك عشان مفيش حد يغش. تعالى يا عبده، دوت سمكه حلوه وبتتاكل ومية مية، بس ديت مش كنيس خالص. دي اسمها ايه؟ شرغوش. اسمها ايه؟ رغوش. شرغوش. كنيسه اهو يا عبده اهو، كنيس اسمه ابو تاج. هنا في حته صفرة تمام، وفي كيرف اهو، وهنا حته برتقاني عشان مفيش حد يغشك. كنيس اغلى من ده، اغلى من الشراغيش مرتين. يبقى فرق 150 جنيه بين الكنيس والشراغيش، عشان لما حد يجي يقول لك ده كنيس يا عبده اما تتغشش. لا، هي سمكه حلوه بس هي ارخص منين؟ من الكنيس. اهو بص الفرق اهو يا عبده. شوف بص ديت من ديت هنا برتقاني وليها كيرف والتاج بتاعها اهو اهو. خلاص يا عبده، يلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.